اليوم نوريلكم أصابع الجبن المقلية، وصفة سهلة وبنينة بزاف. نحتاجو جبن موزاريلا مقطع أصابع، بيض، دقيق، خبز مرحي، شوية ملح وزيت للقلي. نقطعوا الجبن على شكل أصابع باش يجي الشكل تاعو جميل بعد ما نقليوه. نمروا أصابع الجبن في الدقيق باش يتثبت التغليف مليح، ومن بعد نغطسوهم في البيض ونغلفوهم بالخبز المرحي باش يجي القرمش. نقليوهم في زيت سخون حتى يولوا ذهبيين ومقرمشين. كي يولوا ذهبيين نخرجوهم ونخليوهم يبردوا شوية. شوفوا الجبن كيفاش يذوب، حاجة بنينه بزاف. جربوا الوصفة وقولوا لي رايكم، تلقاو كامل المقادير تحت الفيديو، وما تنسوش ديروا لايك واشتراك باش تدعمونا.